أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. سورة الفاتحة مكية. مكية. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد. إياك نعبد. إياك نعبد. إياك نعبد. وإياك نستعين. وإياك نستعين. اهدنا الصراط. اهدنا الصراط. اهدنا الصراط. اهدنا الصراط المستقيم. مستقيم. صراط الذين. صراط الذين. صراط الذين. صراط الذين أنعمت. أنعمت عليهم. عليهم غير المغضوب عليهم. المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا الضالين.